نقشات شيطانية وجدتها في المملكة العربية السعودية. شوفوا يا اخوان، قرب من المدينة المنورة، هذا أرض الحرمين الشريفين، طبعا كأنما أثرية، نقشات شيطانية صراحة. شوف هذا جسم الإنسان وفي نقشات ثانية، وهذا الدائرة فيها مثل زائد. اللي عنده معلومة أتمنى يكتب لنا. حفظ الله بلاد العرب، بلادنا الإسلامية جميعا. صراحة ما أعرف شنو هذا، المنطقة خالية عن السكان تماما. شوف هذا جسم الإنسان يبين واضح جدا، كأنما شايل بيده شي. شوف خلينا نقيسه كم متر تقريبا. طبعا القياس ماله 40 متر. شوف 40 متر، خلينا نقيس على الطرف الثاني كم متر تقريبا. هاي 130 متر، مساحة كبيرة صراحة، أكبر من ساحة كرة القدم. الطول ماله والعرض ماله أقل بشوي.